إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتحياتي لجميع المتابعين حول العالم. اليوم غير عن الأيام العادية، اليوم بدنا نغير مكان الطيور. زي ما انتم شايفين هذا هو المكان. طبعا راح نحط هون في طيور، يعني راح نفلتها مع بعض. طبعا أنا حاليا يعني قاعد بنظف وبجهز فيها، يعني زي ما انتم شايفين يعني في المكنسة، عندي مكنسة يعني قاعد بجهز بنظف. طبعا راح أصور لكم هيك بسيط، يعني أبو 10 دقايق يعني الفيديو. طبعا راح نصور اشياء بسيطه. لقيتهم مفرجيكم وانا بنظف. طبعا راح نركب لهم عشوش ونفلتهم ونجهز. في فتحات صغيره لازم نسكرها. هاي تخليني اورجيكم بعض الاشياء وخلوكم معنا في الفيديو. طبعا زي ما انتم شايفين هذا هو المكان، هذا هو كله. طبعا نظفت الفوق هدول كلهم، نظفتهم كلهم، نظفتهم وكنستهم كويس. طبعا تمت الارضيه قاعد بنظف فيها. طبعا راح نقشها هيك شويه. وطبعا عندي المشربيه مركبه. طبعا هون انا كنت حاطه الحمام، بعته زي ما انتم شايفين. طبعا يعني قاعد بنظف حاليا. راح انظف هذا المكان كله وبرجع لكم، يعني خليكم معانا. طبعا ان شاء الله راح نضيف عشوش ونضيف الطيور ان شاء الله في هذا الفيديو اذا قدرت، يعني اذا كملت سريع. طبعا يعني اشياء بسيطه ان شاء الله. بعرفش اذا اليوم ده نزل يوميات او لا، ان شاء الله انه بننزل. طبعا هدول هم الدجاج. طبعا عند الدجاج راح نحطهم يعني مش جوا في الغرفه هذه، زي ما انتم شايفين هذه مفصوله. طبعا راح نحطهم هون ونحط لهم عشوش. وخلونا هلقيت ننظف هذا المكان وبنرجع لكم في الفيديو. خلوكم معنا. طبعا هدول هم الدجاج موجودين هون، هدول هم. خلونا هلقيت ننظف المكان ونرجع لكم في الفيديو. طبعا مثل ما انتم شايفين هي نظفنا هون كله، بس تايم يعني كنيس في المكنسة الناعمة عشان ينضف اكتر. راح اصور لكم هلقيت حالي وانا بنظف فيها. خلونا هلقيت ننظف يعني في المكنسة الناعمة، يعني الطرف عشان الخشنة بتجيبهاش كويس. راح ننظف الطرف هيك كويس وخلوكم معنا يعني في الفيديو. طبعا زي ما انتم شايفين هيك راح نكنس في المكنسة الناعمة الطرف كويس، وخلوكم معنا يعني تفرجوا. خلينا نحط من هون. يعني مثل ما انتم شايفين، زي ما انتم شايفين هون نظفنا المكان كويس. هذا هو نظفناه كويس. بس تم عندي هون بورجيكم اياه. بس تم عندي هون الوسخ، راح ننظفه ونقيمه وبنرجع لكم. خليكم معنا. مثل ما انتم شايفين هي نظفنا. خلينا اقلب الكاميرا واورجيكم كيف احسن انه اقلب الكاميرا. خلونا اورجي. هذا هو زي ما انتم شايفين كلها صارت نظيفه، كلها رجعت جديده كأنها. زي ما انتم شايفين تم عليها كم شغله. طبعا برا كمان هذا كله نظفته. هذا هو زي ما انتم شايفين كله نظفته. بس خلونا نسكر عشان ما يعودوش يدخلوا يوسخوا. طبعا زي ما انتم شايفين هذا هو نظفته هون كله كنسته. بس تم غدا شوية. راح أكملها بيوميات، بنزلكم يومياتي وأنا بنظف في هذه الحتة. تمت. طبعا يعني بنكتفي. طبعا نظفت الغرفة الثانية الموجودة هون زي ما انتم شايفين. هذه هي نظفتها، يعني صارت رجعت جديدة زي ما انتم شايفين. هذه هي جوا، وهون بتكون البوابة، من هون بدخل على جوا. طبعا هيك راح نحط الطيور. ما بعرف، يمكن يعني احطهم في هذا الفيديو، يمكن بفيديو تاني، حسب يعني كيف الوقت بكون. خلونا هلقيت زي ما انتم شايفين راح نجيب كمان عشوش ونعلقهم جوا يعني. هذا هو. طبعا هون كلها يمكن هون مش هغطيها من تحت، خليها مفتوحة. من فوق يمكن كمان اغطيها ويمكن اخليها مفتوحة حسب، لانه بلش الجو يشوي.
يعني تقريبا يمكن اخليها. هذه هي مثل ما انتم شايفين. هاي هون هدول الدجاج حاططهم برا يعني طالعين. في كمان بيطلع بس عشان قاعد جوا عندهم. تمام. هون هدول هم. خلونا نكمل احنا هون. طبعا هون فيش عند الدجاج مية، راح نصير نعبي لهم هون لعبال ما هذه الدجاجة المفقصة في عندها صصان، لعبال ما يكبر الصصان خلاص بنبطل نحط لهم في هديك مية. هاي هون في وحدة. بس انا عشان مش راح ادخلهم هون لان زي ما قلت لكم راح احط طيور الزبرة، راح احط يعني انواع كتيرة زي ما انتم شايفين. هذه هي يعني بستم علي العشوش والاكل، واحط لهم بس هيك كم من شجرة. يعني يمكن اجيب شجر اخضر كمان ازرع. هذا هو. هدول هم الدجاج زي ما انتم شايفين. هدول هم يعني تم اشياء بسيطة زي ما قلت لكم، يعني بس العشوش وتم اشياء يعني كتير بسيطة. هذه هي الغرفة. خلونا هلقيتي اروح اشوف شو الانواع العشوش اللي بدي احطها وشو اللي بدي اركبها، وبرجع لكم في الفيديو. خلوكم معنا. هدول هم. طبعا هلقيت راح ادخل يعني الدجاج، راح ادخلهم ونشوف انواع العشوش بدنا نركبها. لأن يعني انا عندي اغلب الطيور بعتها، فيعني تيم بس اكم من كمية صغيرة. يعني فيهم هم كمية فيهم يعني عندي ابو 30 جوز. يمكن نفلتهم هون، راح نفلتهم يعني وبس نجيب لهم يعني عقدهم عشوش ونركبهم. طبعا هذه المشربية راح اظبطها، يعني مش عاجبني هيك منظرها عشان في سلك. راح نظبطها وبنرجع لكم. خلوكم معنا في الفيديو. طبعا مثل ما انتم شايفين هي جبنا عشوش. طبعا عندي انا كمية اكبر بس عشان يعني عقد الطيور اللي بدي احطهم هون جبت لهم وجبت زيادة عليهم يعني. طبعا هلقيت راح نركبهم هون، راح نشوف يعني كل واحد بمنطقة راح نحطه. وخلونا هلقيت بصور لكم وانا بركبهم. طبعا جبت يعني انواع، طبعا حجم. طبعا عندي الحجم هذا الكبير، وعندي الحجم الصغير، وعندي النوع هذا كمان، وعندي كمان انواع كتير. راح اضيف يعني كمان انواع عشوش. بس يعني خلينا هلقيت بس نجهز يعني على البسيط اني مستعجل. وجبت لهم طبعا الاكل راح نحطه. وطبعا راح نجيب نزرع شجر، وراح نزرع كمان هون برا مديدة، او يعني بعرف شو بتسموها، احنا بنسميها مديدة. طبعا هي بتطلع يعني زي وردة، بتخيم هيك كل المنطقة وبتطلع يعني شكل حلو على الخضار. خلونا لقيته طبعا هذا راح اهبطه شوي. ما تخلوهوش هابط كتير على الارض لانه مش كويس، بدخل فيه الوسخ والبكتيريا والاشياء، فارفعوه عن الارض. طبعا شبكته بسلك. راح اخليه هذا السلك ما بأثر يعني عادي. راح نخليه، اذا عارضنا في المستقبل بنعود من غيره. طبعا حاليا هلقيت راح نركب العشوش وراح نهبط هذا شوية. وخلونا هلقيت بورجيكم مع بعض. طبعا العشوش هدول وهدول يمكن احطهم على الشقة هذه، لانه عشان اذا اجى برد او هواء يكون عكسه، ما يدخل على الفراخ وعلى الطيور ويقتلهم فيمرضوا. فمنحطهم على الشقة هدول الكبار عشان مسكرين. اما هدول راح نحطهم يمكن هون، يعني راح نشوف لهم يعني هليتا بنجهز مع بعض وبنشوف. طبعا الطيور مش راح لقيتها يعني مش راح لقيتها مش في هذا الفيديو، يعني راح افلتهم هون في هذه المنطقة عشان صار الفيديو كتير طويل. فعشان هيك من نخليهم لفيديو تاني ان شاء الله بكرة بنزل ومننزله ان شاء الله، ومنفلت الطيور وبصور لكم يوم لما افلتهم. خلونا هلقيت نشتغل مع بعض. مثل ما انتم شايفين هون ركبنا العشوش. طبعا شكلهم هيك كتير حلو يعني بسطين. هدول هم كمان هون. هدول هم طبعا الطيور راح افلتهم في فيديو تاني وراح اصور لكم ان شاء الله. اذا قدرت اصورهم بصورهم. طبعا راح نضيف كمان هون اشياء، يعني راح على في لسه في تعديلات كتير. راح نضيف لهم شجر واشياء زي ما قلنا. بس عشان هذا الفيديو صار طويل راح اعمله على فيديو تاني، يعني فيديوهين. طبعا زي ما انتم شايفين هاي هون العشوش. طبعا راح اضيف كمان ان شاء الله اذا زادوا الطيور وكتروا ان شاء الله بجيب وبكتروا. طبعا زي ما انتم شايفين هدول هم العشوش. طبعا شكلهم هيك كتير حلو مرتب زي ما انتم شايفين هذه الطريقة. طبعا يعني هذا هو يعني اشي بسيط. طبعا حطينا الاكل هون وهي المية. طبعا المي كمان بتسهل علي انها لحالها اوتوماتيك. طبعا هذا هو الاكل زي ما انتم شايفين.
هدول هم العشوش، ان شاء الله بنفلتهم وبصور لكم فيديو تاني. طبعا بس عشان الفيديو ما يصيرش طويل لانه صار يعني تعدى ال10 دقايق. يعني اتمنى يعجبكم هذا الفيديو. وبحب اقول لكم هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى يعجبكم. لا تنسونا بزر اللايك والاشتراك في القناة، وهيك بنكون وصلنا لنهايته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.